نزلت مدني. مبادرة نادينا في البصرة، المدينة الرياضية، تكون هناك حياة في البرية. وهذا البط حلو. هذه البادرة طبعا اخوان اداره نادي البصرة والمدربين، تكون هناك حياه داخل بحيرات المدينه الرياضيه، وتكون خليجي 25 بصراوي ان شاء الله. ان شاء الله بصراوي ان شاء الله بصراوي. يعني فكرة جدا حلوة. يعني الاخوان البصرة تستاهل. روح. روح. بدأت بحيرات المدينة الرياضية إن شاء الله خليجي 25 بصراوي إن شاء الله. تحياتي وأشواق الكابتن أكرم صبيح.